بسم الله الرحمن الرحيم. حياكم الله المتابعين الأعزاء في قناة إبداعات مبرمج. طبعا هذا قناتنا، الذي لم يعرف عنها يدخل إلى القناة ومن ثم عليه التوجه إلى قوائم التشغيل لكي يشاهد الدورات التي قمنا بتصميمها من لغات البرمجة، كتصميم وبرمجة المواقع الإلكترونية ولغات البرمجة كسي بلس بلس والجافا وغيرها من لغات البرمجة. موضوع حلقتنا اليوم أو درسنا اليوم هو بوت التليجرام. طبعا ستكون سلسلة من الفيديوهات لشرح كيفية عمل البوت حق التليجرام خطوة بخطوة، سواء كنت من ذوي اختصاص البرمجة أو كنت أول مرة تتعلم البرمجة، فتابع معي خطوة خطوة وتابع السلسلة كاملة لكي تستفيد 100%، لأنني سوف أشرح بأبسط الأساليب وأوضح كل ما يسهل لك الفهم، سواء كنت متعلم البرمجة أم لا. فأحيطك علما أن البوت ينقسم إلى قسمين. فيه بوتات في التليجرام يتم إنشائها عن طريق بوتات أخرى، ولا أنصح بهذه البوتات لأن هذه البوتات تنتمي إلى بوت، عندما تنشئ بوت معين ينتمي إلى بوت غير هذا الذي أنشأته، فيستطيع البوت الأدمن أو الرئيسي أن يتحكم أو أن يكون مطلع على ما مش متأكد هل على بعض أو على كل معلومات البوت، لكن هناك اطلاع من قبل البوت الأساسي. تمام، على بركة الله نبدأ في إنشاء البوت. طبعا لإنشاء البوت يجب أن أكتب بوت فاذر. طبعا بوت فاذر هنا في بوت فاذر تكتب في البحث حق التليجرام، ستحصل بين النتائج هذا البوت الأول الذي فيه إشارة الصح. هذا هو البوت الموثق والصحيح والحقيقي. تقوم بعمل ستارت، تعمل له ستارت من هنا. الآن أتت لك هذه الخيارات. عندما تضغط هنا على القائمة تلاحظ أول خيار قال لك create new boot. فعندما تختار أول خيار يقول لك أن تنشئ بوت. تمام، قال I'll write a new boot. How are we going to call it? Please choose a name for your boot. بهذه الرسالة قال لك إنك تكتب الاسم حق البوت الذي تريد إنشائه، وليكن حقنا البوت الذي سوف ننشئه اسمه تعليم. تمام، كوننا سوف أو أي اسم تريد، المهم تختار اسم ظاهري للبوت حقك وترسل. بعد أن ترسل قال لك الآن تختار أو تكتب له اليوزر نيم الذي سيكون لينك لهذا البوت، أو اليوزر نيم الخاص بالبوت هذا الذي قمت بإنشائه، بشرط قال لك بشرط يجب أن يكون نهاية اسم اليوزر نيم مكتوب بوت، أو في نهاية الاسم تعمل هذه الشرطة ومن ثم تكتب بوت. مثلا learn مثلا سأكتب اسمي صالح. تمام، المهم أن يكون يوزر نيم فريد، ولكي أتأكد أكتب هكذا، يوزر نيم ما فيش أي أحد أنشأ زيه. أحيانا تكتب أسامي قد تم عملها سابقا فيقول لك رسالة خطأ، لكن أنت تحاول تكتب شيء خاص فيك أنت فقط.
لكي يكون اليوزر نيم المتفرد بحقك البوت. ترسل. الآن أصبحت جاهز. تمام. هذه الرسالة مهمة جدا، وأهم ما في هذه الرسالة سوف نشرح، يعني سوف نفهم ما المهم في هذه الرسالة، لأننا سوف نعمل على بناء البوت بالأكواد خطوة خطوة ومن الصفر. حول معي هذه الرسالة إلى مثلا هنا. يجب أن تحفظ لي حاجات معينة، وهو مثلا هذه الرسالة مهمة. أيضا سوف نتكلم عن هذا الملف، وسأضع لكم رابط تحميله في وصف الفيديو. هذا الملف عبارة عن ملف PHP. طبعا أنت سوف تحمله، بعد ذلك سوف ترفعه إلى الاستضافة المجانية. قمنا أو سأضع لكم لينك كيف عمل الاستضافة أو الدومين المجاني في وصف الفيديو. تعملوا استضافة، ومن ثم نعمل هذا الكونكشن أو هذا الملف في الاستضافة، ومن ثم سوف نحتاج عندما تضغط في هذا المكان هناك التوكن الخاص بالبوت. هذا التوكن طبعا يحمل الاي دي حق البوت هذا، يعني حتى إذا أنشأت مجموعة أوامر أو خصائص للبوت حقك من بوت آخر، يجب أن ترسل لهم التوكن، يعني يحتفظوا. ما أخشاه أو تجنبت أني أنشئ أو أعلمكم كيف ننشئ بوتات عن طريق بوتات أخرى، وسوف نشرح هذا الكلام. إذا هناك طلب لهذا الشيء سوف نشرحه، لكن الأفضل أن تنشئ الملفات الخاصة بحقك البوت، وخصوصا أهل المجموعات والقنوات الكبيرة يجب أن يكون لكم بوت بملفات خاصة بدومين معين. تمام. فهذا الشيء يعني يحميك من أشياء ومن مشاكل تظهر كثيرة، ونسمع شكاوي من هذا الشيء عندما تنشئ بوت بناء على بوت آخر وتعطي مميزات من بوت آخر، يرسلون إلى حقة المجموعة رسائل وما إلى ذلك. سوف نشرح كيف عمل البوت خطوة خطوة، ونتطرق إلى أهم الأشياء التي يعملها البوت كإدارة القنوات وكالرد على بعض الرسائل. ويعني كأن البوت مثلا إذا كان هناك شخص يستقبل رسائل كثيرة في تليجرام ويريد عمل بوت معين للرسائل التي تسأل دائما فيرد على المستفسرين البوت هذا، سوف نشرح أغلب الأشياء التي تجعلك تستطيع أن تعمل البوت الذي تريد، بمجرد أن تفهم البداية صح، وأن تطبق معي هذه الدورة خطوة بخطوة بخطوة لكي تستفيد أكثر. ولا تنسى الاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس ومشاركة هذه القناة إلى غيرك لكي يستفيد. ونكتفي إلى هنا في هذا الدرس. إن شاء الله تعالى سوف نأخذ في الدرس القادم أول درس في برمجة البوت، طبعا بعد أن تشاهدوا كيفية عمل الاستضافة المجانية. ومن كان هناك عنده مشكلة في عمل الاستضافة أو ظهر يعني لم يستطع أن يعملها، فقط يراسلني أو يكتب لي في تعليق، وسأقوم أنا بنفسي برفع الملف الذي يقوم بكتابة أكواده. وإن شاء الله تعالى أمامنا الكثير من الدروس المفيدة والمهمة. إلى درس قادم، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.